السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة ومن قناة أثاث الثقة. خاوتنا كما عندناكم أثاث الثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خاوتنا شفناكم عشقتوا صالون شيسترفيلد هذا خاوتنا اللي خرج تحفة ما شاء الله، كما راكم تشوفوا فيه six places خاوتي، très très bien fini في القاعدة تاعو HR و la carcasse en bois rouge. خاوتنا كما راكم تشوفوا accoudoirs تاعو en hêtre خاوتي و les pieds تاعو في ال hêtre. هاد الخطرة خاوتنا رانا جبنا لكم يعني صالون تحفة ما شاء الله خاوتنا شيسترفيلد L. تابعونا خاوتي. خاوتي كيما وعدناكم la couleur هذيك بزاف شابه، رانا جبنا لكم صالون L خاوتنا شيسترفيلد اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتي، ضربوا فيه لمحه. La couleur تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها خرجت قوة ما شاء الله خاوتي. Tissu تاعها imperméable، capitonnage تاعها خاوتنا fixe مع les accoudoirs ديالو خاوتي، فيه طفيره هادية كيما راكم تشوفوا فيها. Les accoudoirs تاعو خاوتنا en hêtre، القاعدة تاعو خاوتي fixe ماشي démontable، puisque القاعدة تاعو خاوتنا HR يعني رسولي، حاجة تحفة ما شاء الله خاوتنا. يحتوي على 7 places خاوتي، وشعب جزائري راكم تعرفوا يريحوا 10 12 خاوتنا. عندكم les pieds تاعو في ال hêtre كيما راكم تشوفوا، الخدة تاعو تحفة خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها deux couleurs اللي خرجت معاه cassette كامل صالون خاوتنا. السعر تاع le salon هذا خاوتنا شيسترفيلد L يواسي 15 مليون و800 خاوتنا، وعند اثاث ثقة راه متوفرين les couleurs خاوتي، وما عليكم غير بالاتصال خاوتنا. Les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، سلام.